السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إليكم عناوين صحيفة الجنگ لهذا اليوم الأربعاء 15 أكتوبر 2025. استمرار المباحثات مع صندوق النقد الدولي حول جميع نوع القضايا المالية. فتح المسارات الجوية بين أوروبا والمملكة المتحدة واستعداد لبيع شركة الخطوط الجوية الباكستانية محمد أورنگزيب. توقيع اتفاق مع صندوق النقد الدولي خلال هذا الأسبوع، والحصول على $124 مليون، وإصدار السندات الخضراء باندا قبل نهاية العام. وزير المالية. اجتماعات في واشنطن مع مسؤولي صندوق النقد الدولي والبنك الدولي، والمشاركة في اجتماع وزارة المالية الكومونولوث. وتوقعت التقارير أن تكون نسبة النمو 3.6%. تذكر عناصر طالبان أفغان خارج الفتنة يفتحون النار بالاستفزاز، والجيش الباكستاني يرد